روح العب مع أصحابك أحسن، ما عندي فلوس ووقت عشان نروح. ماما يلا نروح البحر، كل أصحابي راحوا البحر وما ألاقي أحد ألعب معاه. روح ادرس أحسن لك عشان تجيب معدلات كويسة السنة الجاية. محمود راح أرسل لك صورة على الواتساب عشان تسويها على الستوري حق أمك. ولا يهمك، أنت أرسلها وبس. ماما محمود وأمه راحوا على البحر. محمود ما تطيقه، مستحيل تروح على البحر. ولما راحت جعفر تشيك على الواتساب شافت على حساب محمود صورة، هذه محمود راحت على البحر وما قالت لي. جعفري وذب أغراضك، يلا نروح البحر.